اعتقال مشهور التيك توك ابو جنة بسبب المحتوى الهابط. يعني ما اعرف شنو قصدهم بالمحتوى الهابط. يعني اخر فيديو نزله ابو جنة كان يسأل بيه الناس اسئلة دينية ويربحهم فلوس. عايفين الناس الوسخة اللي شوهت سمعة العراق ويجون على ابو جنة. اقرا لي سورة الاخلاص واربح مليون. اقرا لي سورة الاخلاص. ما أعرف. سورة الاخلاص. ما أعرف. لقب النبي. ما أعرف. واربح مليون. حتى لقب النبي ما تعرف. حتى الله، صلي على النبي واربح مليون. محمد، ما اربح مليون. اقرا لي سورة الاخلاص، سورة الاخلاص ما تعرف؟ وين عقلك؟ سؤال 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 سؤال. الله سبحانه وتعالى قال بكتابه الكريم: فاشارت اليه. من المقصود بهاي الايه ويا ايه؟ جاوب واربح مليون. ما أعرفها. جاوب واربح مليون. ما أعرف. ما هو لقب النبي محمد؟ لقب النبي. اعتقد سبب اعتقاله هو بسبب هذا الفيديو. يعني الناس تريد تعيش حياتها، واعتقد الفيديو ما بيه شيء. يردي لي سمراء قتلتيني خوفي من.